سلام خوتي، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو تاع اليوم كبده تاع الدجاج. اللي jamais كلا الكبده تاع الدجاج نقول له سيها على هذه الطريقة، راح تعجبو بزاف. نقيو الكبده ونحطوها في ال bol هكذايا. نسلايسيو حبه ونص بصل هكذايا يكون رقيق بزاف ونحطوه في الكبده. توم نقطعوها مليح كيف كيف نحطوها في الكبده. ملح، فلفل كحل، شوية كمون، نحطو زيت الزيتون ومعدنوس نقطعوه رقيق هكذا، نزيدو المعدنوس ونخلطو مليح، نخلطوها مليح هكذايا. من بعد نبداو نديرو الفرينة على زوج مرات هكذا، نديرو زوج مغارف نخلطوها مليح، ونزيدو زوج مغارف واحد اخرين ونخلطوها مليح، ونتحصلوا على هاد الشكل. هاي اللي كيفاش تولي الكبده. نغطيوها ونخلوها نص ساعة 45 دقيقة قبل ما نبداو نطيبوها. هاوليك الشكل اللي نتحصلوا عليه بعد 45 دقيقة. زيت في المقله تكون تسخن مليح ونبداو نقليو الكبده. زيت اللي استعملتها olive oil، زيت زيتون تاع الطياب. هكذا نخلوها دير la couleur مليح، نقلبوها هاليك، نقلبوا الكبده تاعنا ونطيبوها حوالي 3 ل 4 دقائق على نار قليله. كي نقلبوها نديرو الزبدة هكذا من الفوق، نخلو الزبدة تاعنا تذوب وتكون الكبده تاعنا واجدة. وهاي لي كيفاش خرجت الكبده. خاوتي ربي يحفظكم وربي يطول في عمركم.